جيب لي العلوش العيد ولا توا جيب لي، لا لا، عيش قد اللي في مكتوبك. وتحب تصيف، تحب تاخذ قرض تصيف، وتحب وتحب وتحب، لا مش كيك، عمرها ما كانت تعيش كيك الدنيا. ديما اخزر لمكتوبك، ما تخزرش للي مكتوبة معبي. عمري ما نفصع من الخدمة. تحب خدمتك؟ نحب خدمتي، نحب نخدم. هاي المرأة تحب تكون ذاتها. المرأة التونسية توا ولات خير من 10 رجال. المرأة التونسية توا اللي تبني وتربي وتقري وتسهر وتناضل خير من الراجل توا. بالنسبة لي أنا هكا نرى في روحي أنا. توا فما برشا نساء كما يقولوا فيها رجالهم متعنفهم تضربهم، يعني متزوجين، ما نحكوش على مش معرسين والكل، فهمت؟ أنا ورجلي متوفي وعندي وليد في الجامعة. تعرضت للعنف قبل؟ لا عمري ما تعرضت للعنف، الله يرحمه راجلي، عشت معاه بالقدر أنا، وأنا ما نوصلش روحي. معناتها ما نوصلش روحي؟ نعيشوا بالقدر. يلزمك تهز القفة أنت والراجل، فهمت شنيا؟ يلزم مش وحده الراجل باش يهز القفة، يلزمك أنت تهز القفة. الدرك ما يتيحش على واحد بركة، خاطر كان يتيح على واحد بركة يولي عنف. انت شنيا؟ توا ما عادش يرضيو، توا لا عاد يرضيو بعد شيء، توا تحب تصيف، تحب تاخذ قرض تصيف، وتحب وتحب وتحب، لا مش كيك، عمرها ما كانت تعيش كيك الدنيا. عليتي ما زاد مش من حقك انك تتفرهد وتحوس. اما ثم حاجات ابجل من حاجات. قبل معناتها انا عمري 45 سنة، توا قبل كانوا العائلات وكانوا لبس عليهم يصيفوا، توا كيما اللي عنده كل ما عندوش يحب يعاند، ماهيش خير. العبد يعاند على الأقل ويسعى إنه باش يصيف زاده ويعيش عيشة مرتاحة. يسعى ويصيف، فهمت؟ لكن أنت كي تبدا ما وصلتش باش تصيف ووصلتش ما عندكش، ما تشرطش على راجلك هيا نمشي نصيف ويبدا بالديون، هذاك وين توصل المشاكل. فما امرأة معناتها تعرف راجلها ما عندوش وتضغط عليه وهز. لا توا ولا توا جيب لي العلوش العيد ولا توا جيب لي، لا لا، عيش قد اللي في مكتوبك. ما قلناش أنت باش تحرم روحك، ماكش باش تحرم، كان عندك صحة وباش فيه، كان ما عندكش هذاك هو. اخزر ديما اللي في جيبك. صحيح، ديما اخزر لمكتوبك، ما تخزرش للي مكتوبة معبي. خاطر كي تخزر للعباد كما يقولوا فما نساء تعاند. صحيت، هي نسيتها واغلبيتها تعاند، ماهوش نساء كيما كانت قبل. عناد. عناد نساء. شوف جارتها مشات الحجامة، مشات الحمام، مشات تحب وتحب وتحب كرهبه وهي تبدا فارغة، نعرفش والله. انت تتمنى ساعات تجي بينك وبين روحك تقول نحب كرهبه نحب دار، وانت عارفه اللي مكتوبك فارغ. اي عارفه اللي انا ما نحب كرهبه ونحب دار، لكن انا ما نجمش نوفرها مضاكم الكل، هذاك هو لازمنا donc اقتناع. اقتناع. يعطيك الصحة. تعيش باللي عندك، تعيش باللي عندك. يعطيك الصحة و merci beaucoup، نهارك زين. نهارك زين.